حبايبي شلونكم؟ يا رب تكونوا بخير. اليوم راح اسوي لكم اطيب كبسه بطريقه كلش سهله وبسيطه، ويلا خلونا نبلش طريقه التحضير. هنا عندي اللحم وراح اقطع بصل وثوم، واقطع الطماطم وفلفل بارد. هنا قطعت البصل والثوم والفلفل بارد وجزر. هسه راح نبلش نحمسها. هسه راح اضيف التوابل. اول بدايه راح اضيف الكركم ودارسين نومي بصره وهيل وفلفل الاسود. هسه هنا عندي طماطة راح اضيفها. هسه راح اضيف الورق الغار واضيف اللحم. راح اضيف قليل من الكمون. اللحم غسلته غسل زين، وهسه راح احمسه مدة ربع ساعة وبعدين نضيف له الماء. وهسه راح اضيف الملح. بعد ما خلصت مدة ربع ساعة راح اضيف الماء. هسه بعد ما ضفت الماء راح اتركه الى ان يستوي، بعدين بالاخير اضيف التمن. راح اشوف لكم خطوة خطوة وخليكم ويانا. هسه هنا عندي استوى اللحم. هسه راح اضيف التمن، بس اول بداية راح اطلع قليل من المرقة حتى من اضيف التمن يكون التمن بس مغطى شوية بالمرقة. هنا عندي التمن غسلته. هسه راح اصفيه من الماء وراح اضيفه على اللحم. هسه حبايبي بعد ما ضفت التمن مثل ما شفتوا شوية مغطى بالمرقة، مو كلش يعني هواي. هسه راح اتركه الى ان يستوي واشوف لكم الشكل النهائي. هنا بلشت نصيت النار على نار هادئة وراح اتركه مدة 10 دقائق واشوف لكم الشكل النهائي. وصلنا نهاية الفيديو حبايب قلبي. مثل ما شفتوا طريقتها كلش سهلة وبسيطة. اتمنى عجبتكم، ولا تنسونا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وشاركوا رابط قناتنا مع اصدقائكم واقربائكم، وان شاء الله نوصل العدد الاكبر. واحبكم كلش هواي، والف عافية. باي.